هتوظف اخيرا واحقق حلمي بعد تعب سنين طويله في التعليم وجامعات عليا وليسانس وكورسات عليا. هحقق حلمي وهشتغل في الوظيفه اللي بحلم بيها. شوف يا استاذ احمد، السي في باين ان هو قوي وكويس جدا، لكن للاسف احنا لينا نظام مختلف، وكمان للاسف الوظيفه راحت لشخص اخر. شوف يا استاذ احمد، السي في باين ان هو قوي وكويس جدا، لكن للاسف احنا لينا نظام مختلف، وكمان للاسف الوظيفه راحت لشخص اخر. عملت ايه؟ طمني عليك. اشتغلت؟ مش دلوقتي يا ماما، مفيش حاجة. طب انا عملت ايه تاني؟ بحثت عن شغل ودورت، وشهادات ومؤهلاتي كبيره، بعمل فيديوهات توعيه وهادفه وبتفشل على الو، ايه يا صاحبي، عملت ايه في المقابلات؟ اترفضت. ازاي ده؟ صاحبنا اللي اقل منك في المستوى نجح في المقابله وفي الوظيفه. هات الوظيفه. ماشيه بالواسطه والرشاوى يا صاحبي. فيسبوك. الو، انا لقيتكم عاملين اعلان عن هجره غير شرعيه، ممكن تبعتوا لي التفاصيل على الواتساب؟ تمام، هبعت لك التفاصيل حالا. الدفع جزء منه دلوقتي وجزء قبل ما تركب المركب. تمام. مفيش حل غير ده، اسايل البلد وهاجر. مفيش امل في البلد دي. رايح فين؟ انا عارفه انك واخد الشنطه وبتجهز نفسك للسفر. سمعتك وانت بتكلم في التليفون وبتحجز وبتتفق. وانت شايفه حل تاني يا ماما؟ يا ابني اصبر، وكمان البلد دي احسن من غيرها. بلد احسن من غيرها؟ بلد ايه اللي احسن من غيرها؟ بلد فيها اصحاب الشهادات والمؤهلات قاعدين الكافيهات والقهاوي مش لاقيين شغل، واصحاب الواسطه والمحسوبين هم الناجحين. احسن من غيرها ازاي؟ بلد فيها التفاهات والهيافات والاسفاف هو اللي ناجح، اما اصحاب الفكره والابداع محدش بيهتم بيه. يا ابني مش علشان البلد، سيبك من يبقى علشاني. قد البحر غدار وانا قلبي واكلني عليك. بلاش ونبي. الموضوع خلص يا ماما، انا ههاجر وما تقلقيش، اول ما اوصل هطمنيك عليا، انا ماليش عيش في البلد دي. It's time, we can't turn back now. We have to reach the other side. يا ترى اللي مستنيني هناك هيكون احسن؟ انا خايف، بس لازم اجرب، يمكن دي فرصتي. اخيرا وصلنا. هبدا مشروع المطعم بتاعي على طول. شوف، المستقبل مستنينا، اساعد اهلي. يا لهوي، ايه ده؟ الحقني، الدنيا بتغرق. يا ساتر يا رب. ايه ده؟ الموج بيعلى ليه؟ شد حيلك يا ريس. يا لهوي، المركب. يا لهوي، الحقونا، المركب دي بتغرق. المركب بتغرق، الحقونا. نعلن هذا الخبر العاجل: العثور على مركب هجرة غير شرعية غارقة، وجاري انتشار وإخراج الجثث مع فقدان بعض الجثث الأخرى. ابني يا حبيبي يا ضناي، كنت اتمنى اشوفك عريس وتفرح قلب امك. ليه يا ابني ما صبرتش؟ ليه اخترت طريق ما كنتش عارف نهايته؟ قلبي موجوع عليك، بس انا راضيه بقضاء ربنا. يا ضنايا يا حبيبي، قلبي موجوع عليك. كنت دايما بحلم بمستقبل احسن. يا حبيبي يا ضنايا، قلبي مكسور عليك. كنت دايما بتسعى الافضل لكل حلم، وكنت بتسعى لكل حلم، لكن للاسف الاوان. ودلوقتي بعد ما وصلني خبر الموافقه على توظيفك، مش قادره اصدق انك مش موجود. يا ريتك كنت صبرت، يا ريتك ما استعجلتش، لكن قدر الله ما شاء فعل. ربنا يرحمك ويصبرني على فراق.